اجهز معايا دلوقتي محتوى 30 يوم رمضاني هنخطط له في 15 دقيقة. يلا نجيب ورقة وقلم أو افتح النوتس عندك في الموبايل وركز معايا. الطريقة اسمها 4 3 2 1. هفسرها لك. رقم 4 يعني هنقسم الشهر لأربع أسابيع، كل أسبوع ليه ثيم مختلف. على سبيل المثال لو أنت بتعلم فتنس يبقى الأسبوع الأول تغذية في رمضان، الأسبوع الثاني تمارين للصايمين، الأسبوع الثالث أخطاء شائعة، والأسبوع الرابع تحضير للعيد. رقم 3 ده بقى معناه إن كل أسبوع عندك 3 أنواع محتوى هتلف عليهم خلال الأسبوع. وكمثال تكملة لحوار الفتنس، تعليمي يعني بتعلم حاجة جديدة، ستوري تيلينج بتحكي موقف أو تجربة، تفاعلي بتسأل أو بتعمل بول. رقم 2 بقى عن وقت النشر، يعني كل يوم ليه وقتين مثاليين للنشر في رمضان، يا إما تنزل قبل الفطار بنص ساعة لأن الناس مستنية وقاعدة على الموبايل، أو بعد التراويح من 10 لواحدة بعد نص الليل. أما رقم 1 فهي حاجة واحدة بس مهم تركز عليها وهي الثبات. يلا بقى معايا طبق على مجالك دلوقتي. اكتب 4 مواضيع كبيرة في مجالك، تحت كل موضوع اكتب 7 أفكار صغيرة تتفرع من الموضوع ده. كده هيبقى معاك 28 فكرة. ال 15 دقيقة اللي هتقضيها دلوقتي في التخطيط بالطريقة دي هتوفر عليك 30 يوم من التفكير والقلق. ابدأ.